مش قلتلك مش هينفعك الابيضاني الكالح دوت. انت كده دايما شورتك من دماغك. يا طنط انا ممكن اعمل اي حاجه عشان ارضيها. اقول لك ايه، حمل عملت انت جميل. وش تعمل الماستر؟ وايه البوفيه المعفن اللي انت جايبه دوت؟ حاجه تعر يا طنط. ده كافيار وسموه في ميه. سيمون ما راحت عليها خلاص، كنت جبتي انوشكا ولا حمائي. ايه مالك كده؟ ما انتش عارف ترقص ولا عارف تعمل حاجه. حميده شيري حبيب قلبي، وحشتيني موت. وانتي اكتر. هوبا حماده برجوله. هوبا مين ده؟ ده حميدة ابن خالتي وزي اخويا. اخوكي؟ كان متكلم عليا واتخطبنا سنتين. سنتين؟ وبعدين اتجوزنا وعندنا منا وياسين. طب يا حبيبتي ما قلتليش ليه من انك اتجوزت وعندك اولاد يعني؟ ما جاتش مناسبة. ما جاتش مناسبة. اوكي ماشي. شيري ما قلتليش ان ذوقك وحش. حميدة مش عايزة مشاكل. لينا بيت نتكلم فيه. انت بتروحي معاه للبيت؟ اوعى تفتكر اني هسيبك تتدخل في حياتي الشخصيه. لو مش عاجبك غرفة 60 داهيه. لا مش هقدر اعيش من غيرك يا حبيبتي. لا انت مش هتاخدها مني. انت مجرم. انت مجرم. وانت ما تفتكرش انك ممكن تاخد مني ام ولادي. والله بجد؟ بجد. يا مسيبتي هيموتوا بعض عشاني. ألف مبروك يا شيري. شينيز حبيبة قلبي. إيه دي يا شيري؟ دي شينيز صاحبتي. طب ما عرفتنيش ليه يعني؟ دي إيه، في حد بالجمال ده؟ أنا حاسس إن أنا اتسرعت. باين. تعالى هنا. وانت كمان، انتوا الاثنين بتوعي. البوفيه. طب انت خليكي معايا. لا ما بعرفش ابتدي علاقه وانا جعانه. عندك حق. هروح واجي. عندك حق. هستناكم.